ايه الاوبريت الخطير اللي عمله فتحي عبد الوهاب ده؟ ايه ده؟ ايه ده بجد؟ فتحي عبد الوهاب يا جماعه في حته تانية خالص. فتحي عبد الوهاب مش محتاج ماسكات ولا محتاج حاجه عشان يبقى مرعب، هو شكله مرعب بنفسه. ايه الجمال والحلاوه ده؟ ايه اللي حصل في الحلقه العاشره ده؟ لا انا ابتديت اغير رايي في موت. لا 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 لا، ايه موت الجامد ده يا جماعه؟ اللي حصل في الحلقه العاشره النهارده ما حصلش في الخمس اجزاء اللي فاتوا. حلقه خطيره يا جماعه قسما بالله، دي احلى حلقه في الخمس اجزاء. اللي عملوا موت مع صابر ده بجد انا دلوقتي فهمت هو ليه عمل كده. انا دلوقتي موافقه، انا موافقه على ان صابر حضر موت، انا موافقه جدا. ساعده ان هو يدخل متخفي الدار، ساعده وجاب له البت الحمام علشان يعرف ايه اللي بيحصل في المرايه. والمصيبه في الاخر انه طلع اللي هيتقتل ده او البنت عايزه تقتله او اللي بيظهر في المرايه الولد اللي هو دخله اصلا الدار في الاول. ففي لغز مش فاهمينه كله كوم. والاوبريت اللي عامله فتحي عبد الوهاب مع الاطفال في حته تانية يا جماعه، في حته تانية. لازم تشوفوه بنفسكم، لازم تشوفوه بنفسكم. ايه ده؟ ايه يا جماعه فتحي عبد الوهاب ده لو قعدت اتكلم عليه من هنا للسنه الجايه مش هوفيه حقه بجد. احسن اختيار هو اختيار فتحي عبد الوهاب، وكل يوم بيتاكد لنا الموضوع ده اكتر. هو ده اللي بيعمله الشيطان، يفضل يوسوس بين الاخوات، يفضل يوسوس بين الازواج وبعض، وفي الاخر يخليك تعمل الغلط وهو بعيد يقولك انا ماليش دعوه انت اللي اخترت. هو بيوسوس لك بس ويفرش لك الموضوع ويهيأ لك الموضوع علشان يبقى سهل بالنسبة لك الحرام، وسهل بالنسبة لك القتل، وسهل بالنسبة لك أي حاجة تعملها في اللي حواليك، ويزيف لك الحقائق كلها ويخليك تشوف الأمور بعين تانية خالص بعينه هو. وفي الآخر هو ما بينطقش، ما بيقولكش اعمل إيه، هو بيسيبك لاختياراتك زي ما ذكر في القرآن الكريم إن الشيطان بيعمل كده وبعدين يقولك أنا ماليش دعوة أنتوا اللي عملتوا كده. أما عن رحاب بقى فأنا مش عارفة نخلص منها إمتى. رحاب يعني قص البلاوي كلها بجد، امتى هنخلص منها بقى؟ يعني بقى لنا كذا جزء عايزين نخلص منها وبرضه كل ما يحصل حاجه ما نخلصش منها. يا جماعه الجزء ده جامد جدا بجد، زي ما دايما بقول لكم ختامها مسك. اللي شفناه في الجزء ده ما شفناهوش في اي جزء تاني. الحلقه بتاعت النهارده خطيره، واظن ان دي هتبقى بدايه حلقات ما شفناش زيها قبل كده. الزمرده طلعت حقيقيه، تاج قالت كده لعماد ان الزمرده حقيقيه وان قزح خدها فعلا، بس ده اكيد ليه سبب، لان اي حاجه بيعملها صابر واي خطوه بيخطيها هي محسوبه وليها سبب. زي ما كده ما كان رايح عشان ياخد الزمرده وفي النهايه طلع ان هو رايح عشان ينقذ او يعالج جهاد ويعرف ايه اللي بيحصل في الدار. اما صفاء بقى طلعت اعوذ بالله منها، اعوذ بالله. ايه ده؟ ايه ده؟ يخرب بيتك، يخرب بيت الشر اللي جواك اللي ما كانش باين. ايه ده؟ عامله الدور باتقان رهيب. ايه ده؟ انا بحب الممثل اللي بيعرف يتلون كده. وهي طيبه في الاجزاء اللي فاتت كانت عامله دورها صح، الحاجه الطيبه الغلبانه اللي بتخاف على عيالها. الدور ده السنه دي عاملاه كانها مولوده شريره.